بنت يا شوقية، ارسي لحالك كده يا بنت وبلاش شعننة. ربنا يجعله أدم السعادة عليكي ويخضر عتبتك. يا رب يا رب يسمع منك يا شروق. هي أمي ما جاتش معاكي ليه؟ يلا يا شوقية جرايا شروق، هو أنت هتباتي معانا الليلة؟ لا يا أخويا، إزاي؟ تتصبحوا بالخير. ربنا يهنيكم، فوتكم بعافية. أنا هبقى أجيب لكم الصباحية على الضحى كده، وهبقى أقول لأمك تيجي معايا. لا خليكي قاعدة معايا. بقى ده اسمه كلام يا عروسة؟ فوتكم بعافية. الله يعافيكي يا أختي. شروق. نعم يا شوقية، ربنا ما يحرمني منك ولا يحرمني منك يا حبيبتي. يلا شوية. الله، من اولها كسوف كده. خلاص هروح اغير في بيت الراحه. اهو ده عيبه بقى، الحمام بره الاوضه وحمام شركي كمان. لا انا ما ينفعش الكلام ده معايا. اعمل ايه بس، هو المطرح كده كده ما ينفعش. شوف لك مطرح تاني بعفشه ميه مستقله، ولا يعني يرضيك مراتك تقف في طابير مع العربجيه اللي بره دول؟ لا ما يرضنيش، بس الصبر يا بنت. الدنيا ما اتخلقتش في يوم وليله، وبعدين اول ما اخد حقي في النقوط من ابوكي هدور لك على مطرح تاني ويكون بعفشه ميه مستقله كمان. بنت شويه، انا مش مرتاح لابوكي. اسمع، انا هروح مشوار دقايق وارجع لك على طول. رايح فين يا اسطى؟ اروح لابوكي يا بنت. خد شنطه النقوط كلها وقال لي اول ما هتوصل الدار هبعت لك بيها بورق، وهو لحد دلوقتي ما بعتش. انا هروح له. رايح فين يا عمر؟ عمر مين يا بنت؟ ده انا ابوح. لا لو خرجت زمان قوي على طلاقي من اولها. لا يا بنت الناس، هو انا بقول لك انا رايح لعروسه تانيه؟ انا هروح لابوك اجيب النقطه بتاعتي وحقي واجي على طول. العريس لما يخرج من داره وليله دخلته تبقى فال وحش وشقم، والجوازه ما تعمرش. معلش خلي حوار مروحه ابويا دي بعدين. ده يكون ساعتها بقى خرجتني للوز. يعني هو هيروح فين يعني يا بوح؟ ما هتلاقيه غرقان في العسل مع اللي ما تتسمى، واحنا هنا قاعدين نسحب في الكهرباء ونلبط في بعض. وخليك حاسس بقى. ماشي اروح له بكره. طب ما تفكلي بقى سوسة الفستان علشان خاطر اختك سابتها لي مصديه من غير ما تزيتها. ولا يهمك، افكها لك انا. لفي. اصحى عريس الغفله، انت لسه الصباحيه ايه؟ العروسه خرجتها؟ اصحى ابوها، اصحى عريس الغفله، ابوها، اصحى ابوها. مين اللي خبط كده؟ اصحى ابوها. مين الرخم اللي جاي السعادي ده؟ طيب ابيض متخبط. يا ابو ورقه، انت مش عارف اني عريس؟ ابو ورقه امشي دلوقتي، انا عايز اروح انام. لمت عليك حيط عريس وليله الصباحيه وسهر العسل، هات حته عسل على حافها. انا وانت اخويا اتنسلنا اتسرعنا. يا جدع في ايه يا جدع؟ اتكلم. حماك العزيزه السمري خد الشنطه اللي فيها النقطه وفلس اعمل عزبه. ايه يا ورقه سودا؟ ده حق وانا اللي قاعد عمال اخطط اسد الخروم اللي ورايا من النقطه ازاي؟ قابلت يا شوقيه؟ اصحى ابوك ضيعنا. صباح الخير. صباحيه مباركه يا عريس. صباحيه زي وشك. في ايه يا بوح؟ هو ده وش العسل؟ عسل ايه يا اختي؟ ابوكي خلاص خلاها بصل يا بنت سمري، خلاها زفت. صباحه قشطه يا عريس. مالك مزعبت كده ليه؟ اهلا، قعدت على الخبر ده ولا لسه؟ خبر ايه يا واد يا بوح؟ تعالي انا يا بت، تعالي طمنيني. انطقي يا بت يا شوقيه، في ايه؟ انطقي يا بت، انطقي لاجيب كرشك. مفيش حاجه يا ابو، كله في السليم. ما تتكلم يا بوح. انا مش في ده دلوقتي، انا في المصيبه اللي جوزك عملها يا حماتي. فوت يا بت قدام، فوت. تعال افطر يا بوح، ده امي عامله فطار صباحيه، عامله لك زفر. مش عايز اطفح، انا هروح اجيب ابوكي حتى لو كان في بطن الحوت. اوعي. استنى يا بوح، هتروح بالكلسون؟ ان شاء الله اروح عريان، دي الافات يا جدعان، حقي. تغراتي يا شروق، خلي الجيران تسمع وتعرف ان شرف بنات ضحى من صان. اما ازغرت والعريس هربان بالكلسون؟ يا بيت. حاضر هزغرت. شفت السمره سلومه؟ لا يا عريس، لازم تدور على السمري وانت لابس كلسون. يا راجل البس حاجه اختشي. اللي مخبي السمري طلعه. انا مش هسيبك يا سمري، مش هسيبك. شفت السمره عم ظريف؟ انا
اروح اشوفه فين بس يا بوحه. لا حول ولا قوه الا بالله. ادي عرسان اليومين دول. يا سامري انت كنت جوه اطلعنا. يا سامري انا مش حسيبك يا عريس يا صغير. سمري ما عداش عليك يا لوزة؟ ايه ده؟ اللي انت عامله في نفسك ده يا عريس الهانة؟ سيبك من اللي انا عامله في نفسي ورد عليا. السمري ما عداش عليك وساب عندك امانة ليا؟ انت يالا مبلبح حاجة على الصبح. امانة ايه اللي هيسيبها معايا حماك؟ النقطة يا لوزة حق في النقوط. ما هو ده بقى كان اتفقنا من الاول اننا نعمل الفرح سوا ويديني حق في النقطة. نقطة لما تشيل اللي تاول. خش يا ميلة بختي البس حاجة استر بيها نفسك. بقى يا واد سايب عروستك في الصباحية وماشي كده في العزبة صلت مال تدور على النقطة. يا خبتك فخوكي يا لوزة. الله يرحمك يا أم. الله يرحمك يا أم. لو كانوا عايشين كانوا طب ووقعوا ساكتين من الحسرة على ابنهم. اجري يا روح لمراتك. انا ما صدقت خلصت من همك انت وبنت السامري. يا بنت ركزي حق في النقود ده هيبشبش القشه. تعالي معايا تعالي معايا ندور على السامري عشان نقفش. عارفة يا لوزة احنا لو قفشنا هظبطك وهدخلك معايا الشريكه في مشروع مشغل محندق كده والميه تجري في العالي. وانا بقى كل اللي هعمله هقعد على باب الاتوليه اعدي في البنكنوت اللي داخل ونقب بقى بيت. ده انت اللي عقلك غطس ما قبش. بقولك ايه سيبني خلينا رقع الهدمه اللي عامله زي بختي في الدنيا. ايه ده؟ ايه واد الطول ده يا واد؟ ما تخافيش ده العيال بتوع العزبه كانوا بيجروا ورايا. يا لهوي يا لهوي يا لهوي. تعالي خديني ياما ابنك في صباحياته بدل ما بيهنوه بيزقلوه بالطوب. امشي يا واد امشي من هنا بدل ما تكسروا علينا الدنيا. امشي هوا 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 يا لهوي يا واد. ياما ياما العيال بتزفوا. يا بختك المنيل يا شوقية. يا بختك المنيل. حقيقي يا شروق ده لطفة ضح. يا اختي انا هعمل له ايه؟ ده واحد أبلاتينة راسه لدعت والمكنة خفت. حد يعمل اللي بيعمله ده دهب. ضحكتيني يا دي البنت وانا بهبل على قولك. اقعد يا بنت افطري خساره الاكل اللي عماله اسويه لحد الفجر. قولي انت محتاجه تتقوي. ياما ماليش نفس اكل ماليش نفس اكل من غير بوح. شوف البنت ومحناها عقبال محنك يا اختي يوم ما تتجوز. هي الواحده مننا ليها ايه غير راجلها؟ والنبي عشان خاطري يا شروق قومي لعيني دماغه بكلمتين. هو انا يا بنت ضحى مش هخلص من همك؟ قبل جوازك ملوداني وفي صباحيتك مدندراني. معلش بقى يا شروق ما انت الكبيره والرصيده اللي فيه. اهو جه اهو جه. تعالى يا اخويا تعالى استريح تعال. اقعد يا بوحه كل مع عروستك مش عاوزه تدوق الزاد من غيرك. وبعدين يا اخويا بوحه هيروح فين؟ ما مصيره هيظهر. بوحه اتهدي واهمد يا اخويا كفايه انا فضايح. فضايح؟ ما الفضايح حصلت خلاص. بنت شوايه انت متحرمة عليها من السعادة لحد ما ابوك يجيب حق في النقود. يلا على داركم. يا لهوي سمعت ياما سمعت يا شروق. يا خسيس يا بوديل واطي. بقول لك ايه يالا انت بتحرمها عليك يوم الصباحية؟ في ايه؟ الناس تقول علينا ايه؟ يقولوا اللي يقولوه. اقول لك انت طالقة بنت لحد ما ابوك يجيب فلوسي. يلا على بره. يا لهوي يا نصبتي جت الحزينة تفرح ما لقتلهاش مطرح. يا بنتي يا بنتي شوية اشوف فيك يوم يا بوحه.